يعني انت متاكد هدول القطط ما بيعملوا شيء؟ طيب انت ليش جبت لي اياه هون؟ متاكد؟ تمام okay، يلا يلا okay okay bye bye. الحمد لله دخلت فيها وما حدا حس، الحمد لله دخلت فيها وما حدا حس. وليه ما حدا شايفني كانت صارت فضيحة. كنا ما انتهينا اليوم. وانتي شو بدك تاكلي؟ اولا حبايبي عم شوف الفيديو لسه ما حط like، حط like، اشترك بالفيديو وفعل زر الجرس ليصلك عن كل اشعار عن كل فيديو بنزله. لحد الان عم شوف الفيديو ما حط like، حط like بسرعة. وانتي شو بدك تاكلي؟ لنشوف شو بدنا نجيب من براد. انتظريني هون، قطعي براد. شو بدي طعمية هي؟ شو الطعمية؟ أكيد تاكل عنب. وين كنت الطون؟ عندك شو هذا عم تخبيه فلوس؟ تطلع بسرعة. ما في شيء أمي. ليكي في ريحة حريق، في ريحة أكل عم بحترق. ليكي الرز، الرز. طالعين جبت لك. قولي قولي راحت علي، قولي على هالمصيبة. طلعت طلعت، قولي على هالمصيبة، قولي على هالمصيبة. لك وين راحت هي؟ وين طلعت؟ لك شلون فتحت الباب؟ خرب بيتك انكشفت. ولك مياو مياو، خرب بيتك من حالك مياو. خالد تكون اجت لهون مياو، ولك مياو خرب بيتك. ولك يا بنت الحلال جاي لهون تبهدينا. خلينا نشوف ما حدا يلقطها. اوف ولك انا كان ناقصني. وين راحت هي القطة؟ شلون بدي اجيبها انا؟ ولك هي جابها. انا ما قصدي حيوانات بالبيت دخلوا فوق تختي. ولك اليوم ام عباده دعت على البيت وتحولت لقطة. ام عباده يخرب بيتك. ولك صار لي ساعة بحفظ فيها هي الصفحة ما كانت تنحفظ. يخرب بيتهم على الأسئلة اللي حاطين لي إياها، منين جايبينها؟ من المريخ. طيب الواحد شلون بده يحفظ فيها هي الصفحة؟ قولي دخلك قطة قطة قطة. ولك دخلك ما دخلك. لازم انا اشيله. شو هاد؟ هدول مين حاطهم هيك؟ عبالة انت عم تاكل. شلون انا فرجيك يا عبيدة، طول بالك. لك لك كلياتهم بحالهم ما لو اكلهم. عقبال صار معك بواصيل لهون، تشاهد على روحك مني، انا بفرجيك هلا. عوني دقيقون. امي شافتها، امي شافتها، شافتها. كش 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 ولك كش كش كش، يخرب بيتك من حالك كش. وراح اتفرج عليها طالع على بري تعال. ولك كش ولك كش يخرب بيتك كش كش لك شلون دخلت هون؟ مين دخلها هون؟ كش كش. ولك انا ناقصني حيوانات بالبيت، تجيبوا لي حيوانات كمان. كش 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 كش. اسمع، هلا بتيجي تاخذ القط تبعك، هلا بتيجي القط تبعك بسرعة.